بام. وايش اقول وايش اعبر وايش اعمل؟ انا مش مستوعب. شكرا للمملكة العربية السعوديه. من بعد تحرير سوريا ولا زال الجسر البري متواصل. شكرا، شكرا للملك سلمان حفظه الله، قائدنا المفدى. شكرا. لك غاتي، لو مو تطبل للسعودية، لو مو تطبل، لو تخلي رجل بالقاع ورجل بالفضاء، راح تظل بنظرهم اسمك ابو يمن، وراح تظل عايش عندهم بكفيل سعودي، تدفع نص راتبك حتى تعيش عندهم. فهذا التطبيل وهاي الاخبار اللي تطلعها من جيبك يوميا ومقدمها للعالم، انت شنو من بني ادم؟ لك باوع لليمن، احترم ابناء بلدك، قدرهم. نازل عليهم يوميا العراق المحتل واليمن المحتل وصنعاء وبام. شبيك بابا؟ شبيك انت؟ اكو عقل براسك؟ شنو موضوعك؟ هسه احنا ندري اهل اليمن ناس مثقفين محترمين خلوقين، انت مين طلعت؟ شنو سالفتك؟ يوميا نازل لنا بخبر، يوميا جايب لنا سالفه، ونازل تطبيل ليل نهار للملك سلمان. ويا ريتهم يحترمونه، قسم بالله ما عندي اي مشكلة ويا الملك سلمان، انا بالنسبة لي ما عندي اي مشكله، بالعكس اشوف انه من اجى محمد بن سلمان للسعودية خلصت من التطرف واحنا ارتاحينا، جرينا نفس. من صار عندهم دق ورقص وهشك بالشيك ارتاحينا نفسيا. فانا ما عندي مشكلة ويا السعودية ويا المواطن السعودي همين، ما عندي اي مشكله، بس مشكلتي ويا الناس اللي ما اعرف شو اقول عنها. يا اخي احترم نفسك شوي، والله العظيم احترم نفسك شوي وخلي تقدير لذاتك. وبالسلامه اغاتي وبام.